الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإيمان، بإذن الله تبارك وتعالى، وفي هذه العجالة ومن مسجد حمزة ابن عبد المطلب ببلدية حسحاري سوف نتكلم بإذن الله تبارك وتعالى عن آية من الآيات الدالة على عظمة الله تعالى، الدالة على وجود الله تبارك وتعالى، الدالة على جبروت الله تبارك وتعالى جل في علاه. هذه الآية إخوة الإيمان هي ماذا؟ هي عبارة عن جندي بسيط من جنود الله تبارك وتعالى، جندي دقيق، جندي ضعيف من جنود الله تبارك وتعالى. الله تعالى أرسله إلينا رحمة، حتى ماذا؟ حتى يبتلي به المؤمن فينظر أيصبر أم لا، وينبه به الغافل فينظر أيتوب إلى الله تبارك وتعالى أم لا. الآن إخوة الإيمان، هذا الجندي البسيط هو ماذا؟ هو عبارة عن فيروس دقيق، فيروس ضعيف، فيروس لا يرى إلا بماذا؟ إلا بالمجهر سبحان الله. هذا الفيروس إخوة الإيمان ماذا يدعى بمرض كورونا. وكما هو معلوم، هذه الجائحة وهذا المرض الخطير قد انتشر في العالم بأسره. وشوفوا سبحان الله، من أجل بها نتعرفوا على عظمة الله تبارك وتعالى وقوة الله تبارك وتعالى، وش لازمنا نتعرفوا على عظمة هذا الجندي الدقيق البسيط. لاحظوا إخوة الإيمان، العالم بأسره فيما مضى قبل أن يبتلينا الله تعالى بهذا المرض، هذا مرض كورونا هذا. نسأل الله تعالى أن يرفعه عن الأمة الإسلامية جمعاء، اللهم آمين يا رب العالمين. العالم بأسره قبل هذا البلاء وش كان عبارة عن قرية واحدة سبحان الله. العالم كله كان مفتوح، الناس في هذا العالم كله يعيشون فيه وكأنهم يعيشون في قرية سبحان الله. بفضل ماذا؟ بفضل هذه الاختراعات وهذه العلوم من طائرات، من قطارات، من سيارات، من وسائل التواصل الاجتماعي سبحان الله. تلقى الواحد منا سبحان الله بفضل هذه الآلات في خلال ساعة ينتقل من دولة إلى دولة، في خلال يوم أو بل في خلال ساعات ينتقل من قارة إلى قارة. شوفوا سبحان الله. ثم بعدها بقوة الله تعالى وبقدرة الله تعالى تبارك وتعالى جل في علاه، وبسبب هذا الجندي البسيط العالم كله أصبح ماذا؟ أصبح محجور عليه. العالم كله أصبح ماذا؟ أصبح مشلول، أصبح مغلق. إخوة الإيمان، احنا ما نتكلموش عن الناس البسطاء في مناصبهم، في أموالهم، بل سوف نتكلم عن الرؤساء، عن الملوك، عن الوزراء، عن الشركات الاقتصادية المالية الكبرى سبحان الله. بالنسبة للرؤساء والملوك، هم الآن سبحان الله إما أنك تلقى بعضهم مصابون بهذا المرض، وكاين حتى بعضهم اللي مات سبحان الله، أو إما أنك تلقاه قاعد في القصر نتاعو، قاعد في الغرفة نتاعو مسكع على رعوم، مصاب بالرعب وبالخوف. هذا الرئيس بالرغم من أنه راه رئيس، بالرغم من أنه راه ملك، بالرغم من أنه راه وزير، ممنوع عليه أن يغادر قصره. تلقاه يتعامل مع العمال تاعو ويتعامل مع الوزراء تاعو عن طريق ماذا؟ عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي. هذا مكان سبحان الله. علاه؟ مصاب بالرعب وبالهلع، يخاف على نفسه من أن يصاب بهذا المرض الخطير المميت. نسأل الله تعالى أن يرفعه عنا، اللهم آمين يا رب العالمين. فهؤلاء الرؤساء والملوك هم ممنوعون من أن يغادروا غرفهم، ممنوعون من أن يلامسوا أحد، بل هم ممنوعون من أن يلمسوا حتى وجوههم سبحان الله. كما يعني مؤخرا صرح الرئيس الأمريكي وش قال أنا لم ألمس وجهي منذ أسابيع، لا خايف على روحهم من العدوى سبحان الله. فلاحظوا سبحان الله، يعني هذول الرؤساء الملوك الأغنياء، شوفوا هذا الجندي البسيط وش دار فيهم. الآن إخوة الإيمان، مثلا نأتي إلى الشركات العالمية الكبرى، هذه شركات البترول، شركات كذا، شركات كذا، شركات كذا إلى آخره. هذه الشركات كلها إما أنك تلقاها قد أفلست فعلا، أو هي ماذا؟ أو هي معرضة للإفلاس. بل حتى الشركات التي تعنى بكرة القدم، الدوري الإنجليزي، الدوري الأمريكي، الدوري الأوروبي، الدوري الإيطالي إلى آخره. هذه الشركات التي تعنى بكرة القدم الميزانية نتاعها تفوق ميزانية الدول بأسرها. هذه الشركات سبحان الله بسبب هذا الفيروس هي الآن معرضة للإفلاس.
لدرجة أنه كاين حتى بعض الدول قررت أنها تبدأ كرة القدم على خايفة على نفسها وعلى ذاتها من ماذا؟ من الإفلاس سبحان الله. فلاحظوا إخوة الإيمان، إذا كانت هذه القدرة هي قدرة على جندي بسيط اللي هو فيروس كورونا قد فعلت بالعالم كله كل هذا، فكيف بقوة الله تعالى؟ فكيف بعظمة الله تعالى جل في علاه؟ الناس إخوة الإيمان أصبحوا يخافون من هذا الفيروس ومن هذا المرض وكأنه فعلا راه ملك الموت سبحان الله، وكأنه ماذا؟ وكأنه راه ملك من الملائكة سبحان الله. إخوة الإيمان، احنا ما نتكلموش على مسألة زلزال، ولا على مسألة أزمة اقتصادية عابرة، ولا حرب مثلا في دولة من الدول، ولا مثلا مش عارف شنو هي مرض ينتشر في بلدة دون بلدة إلى آخره. لو كان الأمر هكذا لأصيب ناس دون ناس. يعني مثلا لو كان جات قضية على زلزال مثلا، الزلزال وش يمس فقط الناس البسطاء والضعفاء، بينما الأغنياء والملوك عندهم المال ويبني سكنة أخرى ويعيش في بلدة أخرى. مثلا أزمة اقتصادية مش عارفين عابرة هكذاك، ولا مثلا حرب، يعني حرب من الحروب سبحان الله، تلقى هذا المصيبة تصيب الناس الضعفاء والبسطاء، بينما أصحاب المال تلقاهم لا بأس عليهم. لكن هذا الفيروس البسيط الدقيق مس كل فئة الناس وكل طبقة الناس، غنيهم وفقيرهم، ملكهم وحتى الإنسان العادي سبحان الله. مس الإنسان العالم والجاهل إلى آخره، كلهم إما أنهم فعلا قد أصيبوا بهذا المرض، أو إما أنك تلقاهم ماذا؟ مصابون بالهلع وبالرعب خوفا من هذا المرض. الله يحفظنا وإياكم إن شاء الله، آمين يا رب العالمين. الآن إخوة الإيمان، اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. الآن قد رأينا ما الذي فعله هذا الجندي البسيط الضعيف الدقيق والذي لا يرى إلا بالبشر. قد رأينا ما الذي فعله بالعالم. الآن إخوة الإيمان، ما هي هذه الرسالة التي أراد الله تبارك وتعالى أن يرسلها إلينا عن طريق هذا الجندي البسيط؟ لاحظوا إخوة الإيمان، الرسالة هذه وش رسالة فحواها؟ باللي يا مسلم يا عبد الله، لازم عليك تعرف القدر نتاعك، لازم عليك تعرف الحجم نتاعك، لازم عليك تعرف المنزلة نتاعك والمكان نتاعك. تراك ما كاين والو، تراك ما عندك حتى قدرة، ما عندك حتى قوة، ما عندك حتى حاجة سبحان الله. حتى ولو كنت ملك، حتى ولو كنت غني، حتى ولو كان ذراعك تاعك طويل تقدر تقضي به وش تحب، أنت لا شيء. والدليل أنه جندي بسيط فعل بك هذا الشيء، جندي بسيط حبسك في دارك، جندي بسيط سكر لك الحانوت، جندي بسيط خلاك تفلس في أرضك، تفلس في حانوتك، تفلس في زوايلك، تفلس في الشركة تاعك، تفلس في كل سبحان الله. فكيف بقوة الله تعالى وبعظمة الله تبارك وتعالى؟ لذلك يا ناس سبحان الله، ينبغي عليكم دائما أن تضعوا الله تعالى أمامكم سبحان الله. ينبغي عليكم دائما إذا ما غفلتم أن تتوبوا إلى الله تبارك وتعالى جل في علاه. ينبغي عليكم دائما قبل ما تظلموا، قبل ما تتعدوا، قبل ما تاكلوا الحرام، وقبل لازم عليكم تحطوا في بالكم بأن الله تعالى راه يشوف فيكم، ويجي نهار تموتوا وتقابلوا ربي سبحانه ويحاسبكم على كل صغيرة وكبيرة سبحان الله. اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اختم لنا بالخير يا رب العالمين. يا خوتي إذا كانت هذه هي قوتكم أمام هذا الفيروس البسيط، ما هي قوتكم أمام قوة الله تعالى وأمام عظمة الله تبارك وتعالى جل في علاه؟ يا خوتي حطوا في بالكم بلي هذا الفيروس قد أتى حتى يذكرنا بقول الله تعالى. قال تعالى: فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فقوم عاد هذون تفرعنوا، ولو يأكلوا في الحرام، ولو يقوطوا، ولو يتعدوا على الناس، ولو ينهبوا، ولو يسرقوا، ولو كما نحن الآن نديروا ربي يهدينا إن شاء الله. لدرجة أنهم وصل بهم الران إلى درجة أنهم قالوا نحن أشد قوة، ما كاين حتى واحد أقوى منا سبحان الله. فنزلت هذه الآيات تذكرهم أولم يروا أن الله تعالى الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. لذلك أنت يلي راك تأكل في الحرام، يلي راك تأكل في السلفة وتأكل في الربا، تذكر قدرة الله عليك. أنت يلي راك تأكل في الرشوة ولا تمد في الرشوة من أجل ما تستولي على حق الضعيف، تستولي على السكنة تاع أخوك ولا الخدمة تاع أخوك ولا النصيب تاع أخوك بالرشوة بالحرام، تذكر قدرة الله عليك. أنت يا أيها الظالم يا المجرم يلي راك تبات تقدل في الأرض، تسرق في الأرض تاع جارك وتسرق في الأرض تاع أخوك. أنت اللي راك كليت الميراث تاع أخوك والميراث تاع ابن عمك والميراث تاع جارك والميراث. أنت يا أيها التارك لصلاته،
أنت يا أيها القاطع لأرحامه، أنت يا أيها العاق لوالديه، أنت يا أيها الإعلامي الظالم. وصل بك التفرعين والجهل لدرجة أنك اللي تحارب حتى في العلماء وتحارب في الأئمة وفي الدعاة وفي الدين. سبحان الله. أنت يا أيتها المرأة المتبرجة السافلة، يا لك تظهرين مفاتنك ومحاسنك متبرجة. سبحان الله. علاه من أجل تفتني الشباب، من أجل بعد الشباب على دينهم. سبحان الله. هؤلاء جماعة نقول لهم تذكروا قدرة الله عليكم. يا تجي نهار تموتوا، أجي نهار تموتوا وترجعوا لرب سبحانه وتقابلوا رب سبحانه. فقبل أن تموتوا تذكروا أنكم لا زلتم في زمن الإمهال، لا زلتم في زمن التوبة، لا زلتم في زمن العمل. سبحان الله. فحاسبوا نفوسكم وراقبوا نفوسكم قبل ما يجي نهار تموتوا تندمون فيه يوم لا ينفع ندم. نسأل الله تعالى أن يهدينا أجمعين، وأن يرحمنا أجمعين، وأن يبصرنا بعيوبنا أجمعين. نسأل الله تبارك وتعالى ونتوجه إليه بأسمائه الحسنى وبصفاته العليا أن يرفع عنا هذا البلاء وأن يرفع عنا هذا الشر. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ بلدنا الجزائر وسائر بلاد المسلمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا العفو والمعافاة في الدين والدنيا، في الآخرة والدنيا. اللهم آمين يا رب العالمين. وإن شاء الله يا أخوتي اللهم صل على النبي. في الدرس المقبل سوف نتكلم عن مسألة أن هذا البلاء الذي ابتلانا الله تبارك وتعالى به هو ماذا؟ هو رحمة. هو ماذا؟ هو تنبيه للعاصي وابتلاء للمؤمن. ورب إن شاء الله يتقبل منا ومنكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.